الكافية الشافية في الانتصار للفرقة الناجية، المشهور بالقصيدة النونية. فصل فيما أعد الله تعالى في الجنة لأوليائه المتمسكين بالكتاب والسنة. يا خاطب الحور الحسان وطالبا بوصالهن بجنة الحيوان، لو كنت تدري من خطبت وما طلبت بذلت ما تحوي من الأثمان، أو كنت تعرف أين مسكنها جعلت السعي منك لها على الأجفان، ولقد وصفت طريق مسكنها فإن رمت الوصال فلا تكن متواني، أسرع وحث السير جهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان، فاعشق وحدث بالوصال النفس وابذل مهرها ما دمت ذا إمكان، وجعل صيامك دون لقياها ويوم الوصل يوم الفطر من رمضان، واجعل نعوت جمالها الحادي وسر تلقى المخاوف وهي ذات أمان، لا يلهينك منزل لعبت به أيدي البلا مذ سالف الأزمان، فلقد ترحل عنه كل مسرة وتبدلت بالهم والأحزان، سجن يضيق بصاحب الإيمان لكن جنة المأوى لذي الكفران، سكانها أهل الجهالة والبطالة والسفاهة أنجس السكان، وألذهم عيشا فأجهلهم بحق الله ثم حقائق القرآن، عمرت بهم هذه الديار واقفرت منهم ربوع العلم والإيمان، قد آثروا الدنيا ولذة عيشها الفاني على الجنات والرضوان، سحبوا الأماني وابتلوا بحظوظهم ورضوا بكل مذلة وهوان، كدحا وكدا لا يفتر عنهم ما فيه من غم ومن أحزان، والله لو شاهدت هاتيك الصدور رأيتها كمواجل النيران، ووقودها الشهوات والحسرات والآلام لا تخبو على الأزمان، أبدانهم أجداثها تلك النفوس اللائي قد قبرت مع الأبدان، أرواحهم في وحشة وجسومهم في كدحها لا في رضا الرحمن، هربوا من الرق الذي خلقوا له فبلوا برق النفس والشيطان، لا ترضى ما اختاروه لنفوسهم فقد ارتضوا بالذل والحرمان، لو ساوت الدنيا جناح بعوضة لم يسق منها الرب ذا الكفران، لكنها والله أحقر عنده من ذا الجناح القاصر الطيران، ولقد تولت بعد عن أصحابها فاسعد منها حل في الدبران، ولقد تولت بعد عن أصحابها فالسعد منها حل في الدبران، لا يرتجى منها الوفاء لصبها أين الوفاء من غادر خوان، طبعت على كدر فكيف ينالها
صفوا أهذا قط في الإمكان؟ يا عاشق الدنيا تأهب للذي قد ناله العشاق كل زمان. أوما سمعت بل رأيت مصارع العشاق من شيب ومن شبان.